السلام عليكم. هذه خامسة جتنا طافية السيارة، لقينا فيوز محروق، فيوزات الرئيسيات اهما فيوز تحطه ينحرق. المهم نختصر عليكم موضوع شن طلع. فيوز اللي ينحرق ماشي للفنس، فنس الهواء، صمام الفنس متاع النار، اللارية، المبخر، طبعا كلهم فصلتهم، حتى سبينة المبخر فصلتها وقاعد فيه ضي مازال. لما قضيت سبينة المبخر لقيتها خط واحد طول، ورقت للفالطة اللي صاير. سبينة متاعت شبولة الزيت مركبينها في المبخر هنا، تركب هي والمبخر مركبينها في شبولة الزيت. معروف طبعا ان شبولة الزيت تعطي في ناقص، والفيوز جايب زايد من هنا، فطبيعي ان بتصير ماسة والفيوز بينحرق. لما تجي تقض علم، لان السباين يركبوا على بعض، مش ما تريحش انت علم كل سبينة تقض علمها. بسم الله. طبعا في حاجة تانية، شرطاري ما فيش، طبعا تكشف اكتر من احتمال عندك، شرطاري، بوابة، بوكس، بيانتي، لكن بالخبرة تعال طول شبولة الفرينو، شبولة الفرينو تلقاها مش في مكانها، ديما في الدبل فينس، ديما كان صارت لك اللقطة هي شرطاري مهناش. تعال شبولة الفرينو، اول حاجة حتلقى ضي الفرينو يا اما والع دركت يا اما مش والع بكر. تعال عدل شبولة، عدلها إذا مكان تعدل فيه، ضروري تكون ماسة عدسة هي نظام. بسم الله. هذا تودة جري. الله يبارك. تحياتي للجميع، مهندسكم أحمد الرقايس، السلام عليكم ورحمة الله.